السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غندير فيه واحد la comparaison ما بين faculté de médecine pharmacie اللي كاينه في الرباط وال faculté de médecine pharmacie اللي كاينه في كازا. بالنسبة les autres facultés راه المعالم ديالهم مازال ما واضحينش 100%. Une fois يوضحوا ان شاء الله غنبارطاجيو معكم كلشي. نتمنى انكم تبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. الا عندكم اي سؤال خليوه لينا في les commentaires باش نجاوبكم على جميع الاسئلة ديالكم. وقبل ما نبداو، بالنسبة للطلبة والطالبات اللي مهتمين بالعرض ديال التحضير ديال هذا ال concours، يكفي فقط انكم تواصلوا معنا على الواتساب باش نشرح لكم اكثر بخصوص العرض اللي دايرين، العرض اللي خدمنا معكم فيه جميع المودولات من ال S1 حتى ال S4، جميع المودولات اللي غادي تحتاجوا باش دوزوا ال concours ديالكم وتنجحوا فيه ان شاء الله. خدمنا معكم les concours القدام بالتصحيح، ايضا خدمنا معكم des concours جداد. ال target ديالنا اننا نخدموا 1000 questions في كل module باش هكا ان شاء الله اي حاجة تحطات لكم نهار ال concours دوزوها. يكفي فقط انكم توصلوا معنا على الواتساب باش نشرحوا لكم اكثر بخصوص هذا العرض. هذا هو ال groupe الثاني، المقاعد فيه محدوده، اثمنه جد رمزيه. اذا نبداو على بركة الله. اول حاجة واللي مهم وخاصك ترد معاه البال هو انه في الرباط كيكون سؤال واحد اللي صحيح، او عفوا جواب واحد اللي صحيح في كل سؤال. نتوما ردوا البال مع les conseils اللي كيعطيوكم. بالنسبة كازا يقدر يكون واحد، يقدر يكون جوج، يقدر يكون ثلاثة. في كل سؤال يقدر يكون عدد كبير ديال الاجوبة اللي صحيحه. وفي كازا ايضا كاينه المبدا ديال tout ou rien، يعني اما تجاوب على كل شيء صحيح، يعني السؤال يكون صحيح 100%، اما تاخذ zéro. واضح؟ الرباط ما كايناش هاد القضية. بالنسبة في الرباط راه ما كايناش la physiologie animale. واضح؟ في كازا كاينه la physiologie animale. بالنسبة للرباط ما كايناش la microbiologie وما كايناش l'immunologie، وبالنسبة لكازا راه كاينه la microbiologie وكاينه l'immunologie. متفقين؟ بالنسبة للرباط كيكون ال seuil طالع، بالنسبة لكازا كيكون ال seuil هابط. بالنسبة للرباط كيعتمدوا غير على النقطة ديال ال DEUG والمدة اللي قريتي فيها ما بين ال bac وال DEUG. بالنسبة لكازا كيعتمدوا على l'âge، على المدة اللي قريتي فيها ما بين ال bac وال DEUG، النقطة ديال الباك، النقطة ديال ال DEUG، les modules اللي راك فاليديتي، les semestres اللي راك فاليديتي، les semestres اللي كومبونسيتي. كيعتمدوا على بزاف ديال الحوايج. متفقين؟ بالنسبة لكازا كيهزو بزاف. واضح؟ بالنسبة للرباط كيهزو غير شي شويه. متفقين؟ Donc هادشي اللي كاين في هاد la vidéo. اي حاجة جديدة ان شاء الله غادي نبارطاجيها معكم. عندكم اي سؤال ممكن تواصلوا معنا. الله يوفقكم يا ربي والله ييسر لكم ان شاء الله تحققوا جميع الاحلام ديالكم وتنجحوا في هذا ال concours.